توتر عام يعني، ما اعرفش ليه او عارف ليه طبعا، بس تمام يا دكتور، دي اول صورة. يلا يلا، مين هيعلق على الصورة دي الأولانية على طول؟ انا ممكن اعلق عليها لغاية ما الناس تتشكل. يلا يعني طبعا انا متاكد انكم عندكم خبره كبيره بالسي تي الحمد لله. ف يلا يا عمرو قول لنا بقى، دول كلهم تروما سيتويشنز، كلهم تروما سيناريوز يعني. هي axial cut CT with تمام. IV contrast اه على الابدومن، ايوه وشوينج ليفر هيماتوما في الرايت سايد او في الرايت لوب، واعتقد في اللفت لوب برضو حاجة تقريبا، او في تير، يعني ممكن نقول عليها تير اكتر من هيماتوما يعني. تمام تمام. appear in the liver، اوكي يس يس. طيب يلا ايه تاني؟ موافقك. انت قلت ده في كونتراست ولا قلت مفيش كونتراست؟ يا عم ما خدتش بالي. في IV contrast. طيب قول لنا what other findings. Okay, there's a tear in the liver and the right lobe. What other lesions has this man got, or what other findings؟ عندك على الاقل يعني حاجه في البطن وحاجات في الشيست فشوف ايه الشيست، اخباره ايه الشيست فيه حاجه؟ في فلويد، اير فلويد ليفل تقريبا. يعني اذا كنت بتقول في الشيست في اير فلويد ليفل، يبقى ده اسمه ايه؟ لا لو جدلا لو كان كده يبقى ده اسمه ايه؟ هيموثوركس مثلا. اير فلويد ليفل يبقى هيموثوركس؟ يعني انت اللي قلت، انا ماليش دعوه. انت يعني لا انت لا، قول حاجه كونسيستنت. ممكن يعني واخد بالك يا عمرو ان في حاجتين، في حاجه تقول حاجه صح ولا تقول حاجه غلط بس كونسيستنت، في تو ايشوز. فانت قلت ده اير فلويد ليفل، يبقى لازم تقول عليه ايه؟ لو قلت اير فلويد ليفل لو هو صح يعني يبقى اسمه ايه؟ هيبقى لازم اقول لانج ابسس. لانج ابسس بس كده؟ ما ينفعش يبقى تروما برضه؟ ما ينفع. طبعا ممكن يبقى انفكتد حاجه، لكن هل ما ينفعش يبقى هيموثوركس. تروما؟ ايوه. ليه ما يبقاش هيدروموثوركس او هيمونوموثوركس؟ ليه لا؟ يعني ليه ما يبقاش كده؟ طيب اوكي، واللنج عامله ايه؟ اللنج ايه اللي حصل لها؟ حصل لها كولابس. شايفها يعني؟ انت بتستنتج ولا شايف؟ لا انا شايف، ممكن يعني اعلم ثواني كده. علم. طيب يلا علم على اللنج فين؟ ده اللانج ايوه هي دي. كولابس. دي اللنج كولابس افتكر؟ لا دي مش اللنج كولابس. دي مش اللان كولابس. شوف كده اللان كولابس فين، شوف دي يعني. لو انت شفت كوريليتد دي بالايمجز بتاعتها تعرف دي مش اللان كولابس. لكن فين الكولابس لانج؟ الكولابس لانج بتعرفها قوي يا عمرو كمان بالايه؟ باللي جواها الهواء. تلاقي جواها هواء في البرونكاي اللي هي فانت طلع الحته كده اللي جواها هواء تلاقيها مع اللانج باينه اهي، باينه. ايوه ممكن ايوه الهايبر دنسيتي في الكات اللي اللي تحت بقى جنبها. اللي فوق. ايوه اللي في حواليها فلويد، اللي حواليها فلويد يعني انت علمت عليها دي كولا. ايوه اللي حواليها الفلويد تحت بقى، تحت عند البوستيريور اسبكت اوف ذا ثوركس. اه ايوه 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 هي دي بالظبط كده. والاير برونكوجرام في وسطها. هو الاير برونكوجرام ده بيظهر مع الكولابس ولا الكونسوليديشن ولا الاثنين؟ مع الكولابس ولا الكونسوليديشن؟ ولا الاثنين؟ تهيألي مع الاثنين. مع الاثنين. انهي نوع من الكولابس ما يبقاش فيه اير برونكوجرام؟ الكولابس نوعين، انهي نوع منهم ما يبقاش فيه اير برونكوجرام؟ يعني ايه اللي بيحصل اللي يخلي لان كولابس يحصل؟ في تو ميكانيزمز اوف لان كولابس. ايه هم؟ ايه وايه؟ آم، ان هي يعني هنا ليه في لان كولابس؟ هنا في ليه لان كولابس؟ عشان مزقوقه بفلود. يبقى كومبريشن بالظبط. ده يفضل الاير جوه البرونكاي، لكن تمام. امتى الاير ما يبقاش موجود في البرونكاي؟ يعني امتى الاير بالعكس الاير ما يبقاش موجود في البرونكاي؟ لو البرونكاي حصل لها ايه؟ لو حصل لها obstruction. بالظبط اللي هو الابزوربتيف كولابس. absorb. يعني الابزوربشن كولابس اللي هو البرونكوس يتقفل يوم الاير يبقى ابزورب مش هيبقى فيه، لكن الكولابس تمام. اللي هو
الكومبريشن يبقى فيه، يبقى اللنج فيها حواليها فلويد على الناحيه اليمين، اللنج كولابس. طب والشمال؟ الشمال اخبارها ايه برضو ولا ما فيهاش حاجه؟ هي فيها اعتقد فيها شويه ايه برضو، صح؟ اير برونكوجرام برضو. يعني فيها ايه برضو؟ وايه اللي عمل الكومبريشن على اللنج؟ اللي عامل الكومبريشن على اللنج. يعني فيها فلويد، السؤال فيها فلويد، الهيميثوركس الشمال فيه فلويد برضو؟ لا مش شايف فلويد زي التاني بصراحة. ليه؟ طب ما في ورا اهو ورا يا عمرو اهو، انت بص على اه ورا، شايف الريم اوف فلويد ده برضو موجود اهو، اه اه ورا خالص، اللي هو لازق مع الريبز. ده اوكي، ايوه هو ده تمام. الكريسن ده. يبقى بالظبط كده، يبقى في bilateral probably hemothorax if it's trauma، وفي bilateral collapse. قد ايه تقديرك قد ايه الفلويد ده، الدم ده قد ايه يا عمرو؟ تفتكر تقديرك له قد ايه؟ هو يا عمرو مش لازم يبقى اكيوريت يا عمرو، تقدير ده تقدير، ده تقدير، يعني تفتكر تقدره بقد ايه؟ ممكن 50 مللي مثلا. ممكن طبعا. هو الكوستوفرينج انجل لو مقفوله، طبعا دي مش هتبقى كلها مقفوله، يعني مش هتبقى اول اراوند، امم هتبقى حوالي 300 سم لغايه 500 سم ماكسيموم. تمام يبقى انت بتقدر ده 100 سم 150 في الحدود تمام. اللي انت قلتها، مش بعيد قوي اللي انت قلته. تفتكر هتحتاج ثوراكوتومي؟ تفتكر هتحتاج لا ثوراكوتومي؟ هو اعتقد الثوراكوتومي لو اكتر من 200. 200 كل قد ايه؟ 200 كل قد ايه؟ 200 كل 200 ساعة. كل ساعه بالظبط، او قد ايه في الاول؟ لو حطيت انبوبه جابت قد ايه في الاول؟ 2000 اللي هي 2 لتر. 2000 بالظبط. طبعا 2000 200 سم ده في الادلت، لان لو كان ده 200 سم على واحد طفل يبقى ده اوريدي، ولا 2000 سم على الطفل ده يبقى كتير قوي يعني. كان بنتكلم تمام على الادلت طبعا. تمام. هتعمل حاجه للهيموثوركس اللي موجوده دي؟ الهيموثوركس البالات دي هتعمل لها حاجه؟ ممكن نعمل اسبيريشن مثلا. بالكتير، بالكتير غالبا هتسيبها، لكن بالكتير هتعمل لها اسبريشن. ما تمام افتكرش البني ادم يحتاج انتركوستال تيوبس. طب نرجع بقى، يبقى ده في bilateral هيموثوركس. طبعا هيموثوركس because we know it's trauma, but if it's not, how would you know that it is blood? If you don't know the trauma history, how do you know that it is blood? ازاي الواحد يعرف ان ده دم يا عمرو؟ يتاكد ان ده دم. ان هو هل في راديولوجيكال ايه؟ ان هو بيبقى هايبودنسيتي او لا مش هايبودنسيتي المفروض يعني ازاي يتاكد انه دم؟ يعني هو هايبودين زي ما هو باين. ازاي يتاكد انه دم؟ ممكن يطلع اي فلو تاني، ازاي يتاكد انه دم؟ يرجع لايه؟ الدم له ايه مخصوص زي ما انت قلت كده، بس قلتها بطريقه شويه مبهمه. الدم له ايه كونترست. في السي تي؟ تقدر كونترست تعرفه ازاي في السي تي ايه؟ بالكونترست. ممكن، لكن ده لو جوه الفيسل، لكن الدم من غير كونتراست، هل له حاجه سبيسيفيك زي اليورين، زي البايل، زي الانتستان كونتنت، زي البون؟ تمام هو اكيد ليه دنسيتي. فاكر ايوه، يبقى لازم ترجع للسكيل، تسال الراديولوجيست الدنسي بتاعته ده بتاعت بلاد ولا لا. إيه الراديولوجيست يقدر يقول ده دنسي بتاعت بلاد ولا لا؟ يقدر تمام يقول ده دنسي السكيل بتاع مين؟ السكيل اللي بيتقاس عليه بتاع مين؟ السكيل اللي بنقيس عليه آه الدنسي بتاعت بتاعت مخترع السي تي، او اسمه ايه مخترع السي تي الانجليزي ده؟ واحد انجليزي واحد امريكاني، بالاتش. انت عارفه اكيد عارفه، بس يمكن نسيته دلوقتي. مش فاكره. هاونسفيلد. هاونسفيلد صح. هاونسفيلد اللي هو من زائد 1000 مرورا بالصفر لناقص 1000، اللي انت يعني نسيته ده بس. طب نرجع بقى، البطن فيها ايه؟ البطن فيها ايه؟ احنا قلنا غير التير، في غير التير اللي في الليفر. في تير في الليفر. ايوه، هل في آه حاجه كمان؟ انت لما يبقى في تير في الليفر تحب تدور على ايه تاني؟ في ممكن تير في الليفر ده يعمل ايه في البطن؟ ممكن يعمل ايه؟ لا ما اعرفش. لا انت عارف اكيد بيعمل ايه التير، يعمل ايه جوه البطن؟ جوه البطن هيعمل ايه جوه البطن؟ زي ما اللنج حصل كده هيموبيريتونيوم مثلا. يعمل هيموبريزيم. هل في فري فلويد في البطن؟ في السؤال دلوقتي هل في بس خلاص، مش اكتر. في فري فلويد اراوند الليفر، في فري فلويد غير اللي ورا اللنج الكولابس، لكن في فري فلويد بالظبط. طيب هل تحب تدور على حاجه ثانيه؟
يبقى ده الليفر تروما اللي موجوده التير اللي انت قلت عليه في الرايت لوب، في اللنج واللي في الشيست واللي في البطن. وتفتكر عندها ستيبل ولا انستيبل؟ هو يعني شكله هو التير شكله كبير، مش عارف صراحة. بس انت رايك ايه شكله الراجل ده ستيبل ولا انستيبل؟ هو انا حاسس انه رايك كويس. circumstantial evidence. انت حاسس انه كويس ليه؟ ليه حاسس انه كويس؟ صح، الاجابه صح. ليه؟ يعني ليه بتقول انه حاسس انه كويس؟ الاجابه دي صح. علشان هو ستيبل. الهيموثوركس مش كتير، يعني كمية الدم مش كبيرة. طيب. طيب بس هل في circumstantial evidence كده تقول لك ان ده غالبا stable؟ مفيش يعني abdominal distension مثلا جامد ما او فيش، باللي احنا شايفينه ده ما فيش فعلا. لكن هل عشان تعمل سي تي لازم ممكن يعني يبقى اقترح stable؟ حاجة؟ اختاري حاجه. ايوه كنت لسه هقول انه يعني علشان لو كان unstable ما كانش هناخده السي تي. بالظبط كده. يبقى هي كده. يبقى هي دي عمل circumstantial. يبقى تمام. هي دي مش دي عشان انت عملت له سي تي يبقى ده مش ستيبل، يبقى ده ستيبل لان ما كانش ستيبل وما كناش عاملين سي تي. ويبقى ده زي ما يارا انت اللي قلتي مش كده يا يارا؟ ايوه. اوكي. فيبقى ده اكزامبل عمرو، ده اكزامبل للنون اوبريتيف مانجمنت اوف ليفر تير. تمام. يبقى ده اهو a liver that is torn but it has not caused a lot of damage. Its effects were not so bad and we are managing conservatively. هل في للنون اوبريتيف مانجمنت دي عمرو؟ هل في disadvantages للنون اوبريتيف مانجمنت؟ هل في السيتويشن اللي احنا فيه ده هل المشكله دي صعب انها هي ممكن مثلا تعمل فايبروزز او حاجه، تهيل باي فايبروزز. هل حاجه ثانيه ممكن ايه يا عم؟ ممكن البورتال فين او فين؟ الباتيك فين. البورتال فين متشاف اهو، لو انتم شايفين البورتال فين اهو متشاف، مش حاصل له حاجه داخل من الهايلم او في الفاسلز داخلين. لا لكن ايه تاني ممكن يليك غير البلاد؟ ما هو ده كله دم. بيلري بيرتونايتس. يبقى ممكن يجي له بايل ليك، ممكن يجي له بيلري ليك، صح؟ وطبعا لان is this an isolated injury؟ is this an isolated injury or is it multiple injuries؟ هي مالتيبل. multiple بتخلي طبعا صعوبه المانجمنت بتاعت السوليد اورجانز نون اوبريتيفلي، ولكن at the end of the day الشيست زي ما بتقول كده كله يعني minimal things. But probably this man will be managed non-operatively. He's going to have repeat CTs. وهو ليه بنعمل سي تي يا عمرو للناس عندهم ليفر تروما او سسبكت ليفر تروما؟ ليه بنعمل سي تي لو هم ستيبل؟ هل في سبب نعمل لهم سي تي؟ علشان نتاكد مفيش associated injuries. اوكي. السفين متعور؟ السفين السبلين، متعور؟ لا انا حاسس انه انتكت. السفين ما فيهوش حاجه. طيب هل الليفر تروما هنقدر نعمل لها كاركترايزيشن اكتر بالسي تي؟ يعني قصد حضرتك يعني على قصد حضرتك على التايب اوف تير، يعني ان هو كبير ولا قد ايه؟ بالظبط كده. يعني يقدر السي تي يقدر يعمل الانجري سكيل، يقدر يشوف الليفر تروما دي انهي سكيل، جريد 1 2 3 4 5 6، قد ايه تير ديب، قد ايه مش عارف واخد قد ايه السيرفيس اريا من الليفر، ويقدر يكاركترايز التروما بحيث انه يعرف لو هو جريد 1 2 او 3 ده كونزرفتيف، لو هو 4 5 و 6 حتى لو عين ستيبل نعمل له انترفنشن. يبقى دي صوره زي ما عمرو قال علق على 3/4 واكثر على كل الفايندنجز اللي فيها، قال الفلويد وقال الليفر تير وقال اللنجز وقال بيوتيفل الحاجات اللي موجوده. يبقى يلا يا عمرو ممكن نوري لحد الصوره الثانيه وحد بقى يعلق لو هي دي نفس الصوره اعتقد، صح؟ دي نفس الصوره. نفس الصوره انا متاكد هي صح. تمام. بس دول الابدومينال كاتس اكتر، نشوف لو في هم كده بس خلاص يبقى مفيش حاجه زي ده. تمام. دي التشست ودول الشيست بالظبط.
الشست والبرونكوجرامز والحاجات اللي قعدنا نقولها دي. ايوه. معلش عمرو، نرجع للصوره اللي الثانيه اللي انت كنت مكبر فيها اللنج دي، عشان فيها حاجه باينه دي اللنجز. ايوه، ما مش شايف دلوقتي. فين هي؟ طبعا كلكم عمرو عارفين كلكم سكانوجرامز، مش كده؟ السكانوجرام to your left hand side, the plain film where it shows you where the cuts have been taken. Scanograms are very important to comment on او to have a look at. لا اللي بعد دي عمرو اللي فيها الليفر بقى، بدايه الليفر اللي بعد دي. ايوه، يعني هنا بصوا باين very elegantly ايه، باين ان في، شايفين الدافرام، شايفين الكيوبولا بتاعت الدافرام والفلويد الهواء اللي موجود قدام والفلويد اللي وراها. لما اعلم عشان تبقوا عارفين انا بتكلم عن ايه. بصوا دي الكيوبولا بتاعت الدافرام هنا اهي. مش عارف انا ما بعلمش ليه دلوقتي. فين انا المفروض؟ حضرتك قصدك على دي؟ واير، في اير قدامها وفلويد وراها. يعلم عليها يا عمرو. ايوه بالظبط دي واللي ورا شويه، اللي ورا الكيوبولا اللي ورا شويه طالعه حتى من الكراس ممتده. ايوه اللي ورا شويه يا عمرو، انت واخدها في وسط الفلويد الموجود جوه البطن. واخدين بالكم في القص اللي هو الريسس، البروسيس in front that is empty, that is full of air, and the recess that is posterior that is full of fluid. If you can see this cupola, which means that there is fluid inside the abdomen, fluid inside the chest. I think they are great appearances. وموجوده برضه على الناحيه الثانيه. شاورت على اي حاجه كنت مش كلير بس. يلا يا عمرو اللي بعد كده، شوف مين اللي تمام يا دكتور. مين اللي هيوري بعد كده. يلا يا شباب. دي صورة أقرب شوية. هايله. يلا مين هيحب يعلق؟ ممكن احاول انا يارا. يلا يا يارا طبعا. يلا يا يارا طبعا، ممكن تحاولي طبعا، ليه ما تحاوليش طبعا. يلا ابتدي بس، لنا تعليق بسيط كده على ده ايه الاول. ده CT with the يعني contrast IV contrast. بس اي بي كونتست ولا في اورال كمان؟ ودي يعني lower abdominal / pelvic cuts. تمام. ده delayed images ولا early images؟ سامعني؟ انا ما اعرفش، هم في صورتين جايين على بعض. عمرو في صور جايه على بعض. الصوره الاولانيه يمكن باين فيها حاجه مختلفه، لكن الصوره الاخيره دي هي لا، هم اولموست نفس التايمينج. هي رايك delayed ولا early؟ مش عارفه هو ايه الديليد او early. الكونتراست يعني هل الكونتراست موجود في الاورطه ولا الكونتراست موجود في الكدني ولا اكسكريتد اوريدي؟ هو دلوقتي في اليوريتر اوريدي يعني. يبقى ده يبقى ايه؟ يبقى ده ايه؟ excretory phase. بالظبط كده بالظبط. This man had a very minor intervention done, something like monitoring. What did he have done? الراجل ده اتحط له حاجه. ايه اللي اتحط له؟ اتحط له حاجه كده مونيتورنج، يعني حاجه بنعملها لكل الناس التروما اللي بيجوا لنا عشان مونيتور عندهم كميه حاجه. ايه اللي موجود في البلادر؟ انا مش عارفه، بس في artifact. pardon مش سامعه. يعني ايه اللي موجود جوه البلادر؟ في حاجه؟ في كاثيتر، يعني في كده. بس كده خلاص، هي كده. ايوه فوليس كاثيتر. هو اللي انت في
artifacts في ناحية الريب واللفت لا، ده كدني. موضوع تاني، ده موضوع تاني، لكن انا بتكلم على اليورين بلادر في بوليس كاتيتر، مش كده ولا ايه؟ اوكي، في لكن بقى يعني التاني foreign ده body. ايه يرى ايه يرى؟ يعني كنت بقول إنه foreign body يعني probably catheter. this is the balloon of police catheter. لكن قول لي بقى ايه حكايه الارتيفاكتس الموجوده؟ عمرو هنجيب اهو في ارتيفاكتس، فين الارتيفاكتس دول يا يارا؟ في عند يعني في الوول نفسها، وفي حاجات جوه شوية. جوه شويه يعني ايه؟ مش فاهم جوه يعني شويه. you have to be very يعني accurate جوه في شويه. هنا حاجات في الباول. أعتقد يعني دي باول لأنها قدام الكدني، وفي حاجات في مالها؟ اللبس ليه تعتقد انها باول كمان؟ ليه تعتقد انها باول كمان؟ عشان فيها contrast. عشان فيها كونتراست اي في يعني ولا ايه؟ ولا اورال لا، كونتراست ولا ايه؟ اورال او ممكن يكون يعني انما او حاجه. اوكي طيب، I يبقى think الراجل ده what did he sustain? What are you going to do to him? What did this man sustain and what are you going to do I to think him? دي gunshots. جان شوت ولا شوت جان؟ ايه رايك؟ shot شوت جان gun ولا جان؟ عشان هما shot gun عشان multiple حاجات. Yes. هنا Where did you sustain this? Where in the body? Upper body يعني upper torso, lower torso, whereabouts؟ هو انت قلتي already. lower left torso. lower left بالظبط كده. يبقى it's the gluteal ممكن region and it's the pelvic region. Yes, absolutely. What are you going to ممكن do? I'll take. نعمل ممكن برضه نشوف لو في اللور limb عشان لو if it hit a femoral او حاجه. ممكن، بس هنا based on these images, are you going to take this man to theater or are you going to conserve? لا to the theater علشان في يعني حاجات في الانترنال abdomen نفسها، مش بس تمام. superficial. يعني الشوت جان دي بقت ايه؟ الشوت جان دي بقت ايه؟ اسمها بقت ايه؟ penetrating أو deep. penetrating بالظبط كده. يبقى you phone your senior if you become a surgical registrar. You phone your senior, you tell him that this man sustained a shotgun to the left lower abdomen and the pelvis. هي And the في CT show. في واحدة very deep كده عملت عليها circle. اوكي، مش شايفها، انا ما شفتهاش. يس اوكي، اللي هي صح شفتها. سيركل مش كامله، اللي هي جوه الباول زي ما انت بتقولي، او قريبه من الباول. Do you think this man is stable again? Same question. Do you think this man is stable? I think he's stable لأنه برضو نفس حاجة الدونت اوف death لو دخلناه بالظبط. وهو عمل unstable. اولا فارز، الكدني بتاعته فارزه، يبقى غالبا البلاد بريشر بتاعه كويس. We've already taken the time to get the CT with contrast. Why are you going to explore him? Why are you worried about? What are you worried about? ممكن يكون في perforation و leakage بقى peritonitis. بالظبط كده. You're worried about bowel injury. Well, this is what you miss if you not operate in solid organ injury that you're going to conserve upon. Bowel perfs. طبعا this is a very good example. Another very good example of something different. This was proven penetrating using a CT. The pellets are already inside the abdomen. They penetrate the peritoneum draination to the bowel. And obviously, there's a very high risk of injury. You have to explore. No doubt about that. يعني. Okay? هم موجودين جوه، ده موجودين جوه. I think they're inside the bowel already. You need to explore, obviously, no doubt about it. Okay? في يمكن حاجة كمان addition to the spleen. You're going to explore that would be it. يلا يا عمرو، عندنا ايه تاني؟ دي ممكن تكون ستاب للباك. دي ستاب للباك. عمرو انت اللي بتقول دلوقتي. طب يلا حقيقي. ايوه. هو انا حاسس ان ده مش بولت او حاجه، ممكن تكون حاجه كبيره يعني زي نايف او حاجه. يبقى you think that someone is being stabbed in their back and there's all this artifact. مش عارف كان عندنا اي صور تانية ولا لا. طب what do you think about it? Do you think it's worth stabs of the back? Maybe they are difficult to manage. The only way to get them sorted out is to get a CT, because ايه الطرق التانية؟ how do you make sure that something is penetrating arm? ازاي الواحد يعرف ان حاجة penetrating الابدومن او penetrated الابدومن؟ ممكن يعمل تراكتوجرافي ويشوف اذا كانت تراكتوجرافي. ممكن يروح ينصبغها
جوه التراك، ادي واحده. ايه كمان؟ هل كلينيكالي ممكن يعرف؟ ممكن هل لوكال ووند اكزامينيشن. اكزامينشن ازاي يا احمد؟ يلاقي ايه يعني طالع؟ بروتونيوم يعني ما هو او البريتونيوم باول. ايه اللي هيطلع؟ ايه اللي هيطلع اكتر من باول. البريتونيوم؟ آه عمرو احمد، انا هروح. اوكي يا دكتور، اوكي. اوكي. حضرتك كنا بنقول كلينيكالي في حاجة هنعملها أو هنلاقيها. ايه اللي هنلاقيه؟ كان احمد لطيف ابتدى يقول، ولا كان مين اللي بيقول؟ احمد اللي كان بيقول. ايه اللي كان ممكن يبقى باين على طول يشخص ده penetrating من غير كلام؟ باول. باول، يبقى باول او منتم. لو في evisceration باول او منتم يبقى ده على طول penetrating. لكن طبعا ممكن ما يكونش. لو ما كانش فيه، ايه الحل؟ ايه الحل في الستابز دول؟ طبعا دول لو هو هاي فيلوسيتي ميسايلز دول بيتفتحوا على طول، لكن هم ستابز مش بيتفتحوا لو كانوا بروفن penetrating. يبقى ايه الحل لو هي ما فيهاش evisceration؟ لو ما فيهاش evisceration ازاي نعرف انها penetrating غير التراكتوجرافي؟ ممكن نعمل تراكتوجرافي يعني احنا نصبها ونشوفها دخلت جوه البريتونيوم ولا لا. ايه تاني؟ ممكن peritoneal wash. ممكن نعمل peritoneal wash، ممكن. لكن حاجه اسهل ممكن نعمل لوكال ووند اكسبلوريشن. ممكن نعمل اكسبلور ووند نشوفها داخل ولا لا. لكن في الباك مش هينفع طبعا. في الباك يبقى صعب الوكل ووند، ولا في الفلانكس، ولا لو هي فوق القص المارجن. الحتت دي كلها محتاجه فوق القص المارجن، محتاجه لابروسكوبي. في الفلانكس والباك محتاجه سي تي زي ما ده عمل. متهيألي له تكمله ده يا عم. متهيألي له تكمله. دي صورة جديدة؟ مش متهيألي كده دي صوره جديده. متهيألي مش هو. هي دي آخر صورة أعتقد. ماشي. اوكي. sometimes you view people. ده شكله هيتفتح ولا مش هيتفتح الراجل ده؟ ده هيبقى اكسبلور، ده هيتعمل له لاباروتومي. هو مش حاسس إن في انجري الانترنال اورجانز. ايه؟ هو يا عم مش حاسس إن في انجري الانترنال اورجانز. يبقى ما هوش penetrating، ده كله في الماسلز اوف ذا باك، يبقى مش هيتعمل له حاجه. صح. صح. في بس تريك واضحه ان لما الواحد يبقى عنده ستاب في الباك a lot of times you image these people in the prone position with them lying on their they have on the images from the foot end. عمرو في صوره كده عاوزك تقول لي عليها ايه الفيسلز اللي باينه دي. في صوره كده صغيره to your right hand side. تمام. لحظة أجيب البوينتر. هي اوفرلاب. يعني هي أشيل الصورة دي من فضلك. هنا ولا أشيل واحدة كمان؟ لا هي دي يا عمرو، هشاور لك عليها. تمام. هشاور لك عليها حالا. اللي هي دي الصوره دي. جات لك تمام. العلامه الكبيره اللي انا عملتها دي. شيلها بقى، ريزها كلير العلامه بتاعتي. وانت بقى ايوه وريها بقى فين الاورطه دي اهو. وفين الليفت رينال فين. ايوه هو ده. وفين الكيفا. الكيفا. هو لازم يبقى هنا مبطط زياده بس. اه مبطط زياده بالظبط. طب وايه الاثنين باسلز اللي باينين؟ في اثنين باسلز باينين كده ان فرونت اوف ذا اورطه. في اثنين باسلز باينين. ايوه ايه ده وايه ده؟ السوبيريور ميزنتريك ارتري وفين. مين الفين ومين الارتري؟ انت قلت عليهم صح، بس انت متاكد مين الارتري مين الفين؟ ممكن يبقى الارتري الميديال. صح.
الاتريال ميديال بالظبط. في الصوره اللي بعدها، شوف الصوره اللي بعدها عمرو، اللي على يمينها، اللي على يمينك تمام. انت. ايوه تمام. ايوه، دي ايه اللي ما بين الاورطه وبين الميزنتريك فاسلز دول؟ تفتكر ايه اللي بين الاورطه وبين الميزنتريك فاسلز ناتشرالي يعني؟ ايوه ايه ده؟ قصدك على ده ايوه الثيرد بارت اوف ديودينم ولا ايه؟ ايوه صح، يعني باول لوب صح بالظبط. خلاص يا عمرو، ممكن نشوف اللي بعدها. تمام. نشوف اللي بعدها، في حاجه بعدها ولا ايه؟ في اوكي اقربها. اوكي. هي فيها مشكلة اصلا ولا ايه؟ انا حاسس انها نورمال. لا لا، بص كويس بس، بص هو كويس. في باول لوبس. هي اتفضلي يا يارا. لا خلاص قول. لا ما اكيد اتفضلي يعني. مش عارفة، أنا حاسة إنها هرنيا أو حاجة كده. يعني ايه صح؟ عمرو كان ابتدى يقول قول يا يارا صح، عمرو قال حاجه صح وانت قلت حاجه صح. يلا انا اول امبريشن برضو كان ليه انها دي نورمال، بعد كده دققت لقيت ان في حاجه زي ما انت قلت، الابنورماليتي واضحه. ايه يا يارا صح؟ كلامك صح. يعني في الريكتس ماسل كده قدام، وفي حاجات قدامها أو فيسرا قدام الريكتس ماسل، تمام. وبعدين في فيسرا يعني ايه؟ ديفكت. مش فاهم يعني ايه فيسرا. ليفروستين يعني ولا ايه؟ لا غالبا باول لوبس أو حاجة. تمام برافو عليكي. ودول ده فين؟ في انهي حته من البطن دي؟ انهي حته من البطن دي؟ هي اللور دي ولا lower الابر؟ abdomen. lower lower عشان abdomen. في الإلياكس وكده. تمام. and you can see the three muscles of the oblique muscles beautifully. طيب يلا تشخيص. احنا بنتكلم على تروما، احنا we know that it's trauma, we're not talking about hernias يعني. لا يبقى ايه التشخيص؟ هل في حاجه كده ممكن تبقى تحصل؟ burst. ايه ايه يا يارا؟ burst أو burst. هو ممكن تبقى دي مثلا يعني traumatic abdominal wall disruption. يعني at times this appearance develops following trauma to the abdomen. The abdominal muscles disrupt, and this is what you see. Traumatic abdominal disruption. It's very similar to hernia, but it's not herniation as in the concept of hernia. It's a traumatic procedure where the abdominal disrupts, and this is the result. طب يارا، لو ما كانش فيه abdominal disruption، كانت الجاسس دي تبقى ايه؟ فريدي ممكن يبقى جانجلين أو حاجة. ايوه صح، يبقى gas forming infection, necrotizing fasciitis في الانتيريور abdominal wall. صح. These are things that we encounter, very serious things, where the CT appearances are very diagnostic of all what we've been saying. يعني اللي فاتت دي صورة ظريفة جدا، ده كله عشان انتوا لما تبقوا في أنا مش عاوز اقول الايميجينج is not more important than clinical. Obviously it's not more important, but it's helped the clinical very much. الكلينيكال له زي ما انتم اكيد عارفين shortcomings, but it doesn't mean at all that we neglect it. لكن now we can be helped by so many other confirmatory things that makes us sure of what's going on before we operate. يعني مش عاوز اقول lovely appearance because it doesn't make sense that you out of people's misery you do beautiful things. لكن طبعا if you cure them it would be good. فخلاص spectacular appearance. يلا يا عمرو بعد كده الراجل اللي حصل له ايه ده؟ يلا مين هيقول؟ حد عاوز يقول؟ يارا قالت، عمرو قال، حد تاني عاوز يقول ولا عمرو ويارا اللي هيقولوا؟ واضحه دي ايه وتصور ازاي الراجل ده؟ هو متصور lateral view اعتقد. متصور lateral view. Okay, what has happened to him? stabbed sharp object. back. بالظبط، وده السكانوجرام بتاعه اهو. السكانوجرام بتاعه اهو. Where the Ahmed, why did they keep the knife in place? Why did they keep the knife in place? Maybe a vascular injury is present. يعني what happens if you remove it when you're not ready? What happens when you remove it? Profuse bleeding. بالظبط. Where will you remove it? في الOR. In the OR, in the operating room, when they are already ready. Yes, we're getting a CT and putting them
on the OR table ايه الوضع اللي هتحطه فيه زي ما كنا لسه بنقول. will they be able to prone. بالظبط كده. يبقى they won't be able to lie on their back because obviously of the knife they won't be able to do that. They need to lie on their abdomen ويبقى في بقى كده لخبطه في الرايت من الليفت، لما على بطنه واحنا نبقى من ناحيه رجله برضه يبقى في لخبطه، يبقى نلخبط يمين من شمال. you should be aware of that. كان لسه مش عارف محمود في سنه 6 كان كاتب قصه كده على ناس فتحوا راس البني ادم من ناحيه غلط عشان الراديوجرافر التكنيشن قال لهم العلامه كان مش عارف عاملها ازاي، ففتحوا الراس الناحيه الغلط وطلعت في الاخر ان هم كانوا لازم يفتحوا ناحيه بدل الناحيه اللي فتحوها يعني. It's very very important to realize that. طيب is this worth exploration? Is this worth exploration? Are you worried about internal organs? Maybe the kidney. Maybe the kidney, yes. Maybe. اوكي. ايه الساين اللي ممكن تلاقيها او السيمتوم اللي تلاقيها ممكن تقول ده هيماتوريا. ايه؟ هيماتوريا. هيماتوريا، لكن ممكن تبقى في رينال انجري من غير هيماتوريا، مش كده ولا ايه؟ Yes. اكيد. طيب يلا عاوزين نعرف دي deep enough to injure. Remember that stabs to the back are managed by CT. طبعا unless they are unstable. انتوا اكيد عارفين unstable ده theater. لكن if they're stable you cannot confirm that the stab in the back is penetrating unless you get a CT. You won't be able to perform. It's very difficult to perform laparoscopy. ليه laparoscopy مش هنعملها؟ ليه مش هنعمل laparoscopy عشان نشوف اذا كانت penetrating ولا لا؟ ريتروبريتونيال اصلا. عشان ريتروبريتونيال بالظبط كده. وطبعا local wound exploration you can imagine that's very difficult through all these muscles to make sure it's penetrating. يبقى things will not eviscerate. يبقى الطريقه الوحيده هي اللي نعمل CT. Stab to the back. If unstable, the theater stable, يبقى CT to make sure that something has been touched or nothing has been touched, and then you do nothing about it. مش عارف عندنا بعد كده شكلها كلها. دكتور عندي سؤال. قولي يا يارا، قولي يا يارا. هو لو احنا we're suspecting مثلا a neurological injury، هل دي بتتعمل emergency ولا بنconserve وبعدين يروح بقى neurosurgery department ويعمل لا، neurological injury is never an emergency unless you need to evacuate obviously hematoma or you want to decompress a fracture because it will cause further damage. You can identify it using a CT and you see what's happened to the cord, or you can even get an MRI after people are a bit stable. لكن it's usually not an emergency إلا لو كان في compression بالspine عاوز يبقى تعمل له ايه traction ولا immediate fixation. يلا عايزين نشوف الفيلم اللي بعد كده. في فيلم بعد كده في كله ده reconstructed، معرفش ده حاجة تانية. اوكي يلا يبقى اللي فات ده فات خلاص. يلا اللي بعد كده ده ارجع له ولا ايه يا دكتور؟ فندم؟ ارجع في الصور اللي فاتت دي؟ لا خلاص، لا خلاص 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 ما عندناش اكزل كات، شكلها كلها بارايتال وكلها بارا سباينال. يلا مين اللي هيشوف بعد كده الفيلم اللي بعد كده؟ ده فيلم تقليدي جدا. شكل فيه سبلينيك انجري. يبقى ده كلاسيك سبلينيك انجري. Perihepatic collection. The spleen is injured. There are hematomas in the spleen and there are at least 3 areas of hypodenity. Yes. يلا في ايه تاني يا عمرو؟ هل في حاجات تانية برضو؟ لا عمرو الفيلم اللي فات في حاجة تانية ولا ما فيهوش؟ ده يا دكتور حسين؟ اللي احنا لسه بنقول عليه سبلينيك انجري ده. هل في حاجة؟ ده دايما ندور على ايه يا عمرو؟ سبلينيك انجري دايما ده اللي بيسموه deductive approach. ده deductive approach. هو في يا look everywhere approach يا deductive approach يا targeted. يعني احنا بنعمل فيه 3 approaches للاسسمنت. You look everywhere, it's very good but it's time consuming and you're very prone to miss on things. Deductive يعني you encounter an injured spleen and then you deduce that you're going to look for الspleen injured. هتدور على ايه يا عمرو؟ ايه الحاجات اللي consequent هتدور عليها؟ fracture rib او deductive. lung ايه؟ injury. lung، حاجه في اللنج. fracture rib.
طيب عمل ايه في اللنج؟ عمل ايه في اللنج؟ عمل لان كولابس. في كونتيوجن. لان كولابس. انت شايف لان كولابس ولا شايف بس في ايه؟ في هيمو شايف في ايه بس في الهيميثوركس؟ هيموثوركس. بالظبط هيموثوركس. طب في تاني دور عليه يا عمرو. واحد عنده ده بيسموه deductive approach. deductive approach اللي هو this is a snake injury. What are you going to deduce؟ في targeted اللي هو اقول ايه؟ انا داخل ادور على مش عارف vascular ممكن ريب. injuries. ممكن ريب انجري مثلا، الريبز اوكي. بس هي مفيش حاجة. ما فيش، انا مش شايف ان في ريب انجري لكن ايه تاني؟ دايفراجماتيك انجري. diaphragmatic injury ممكن. يس. ايه كمان؟ ايه الاورجنز اللي جنب السين ممكن تعوره حاجه وحشه؟ حاجه وحشه ممكن Renal. تتعور. بانكرياس. pancreas. بالظبط. يبقى لازم واحد ياسس البانكرياس، لازم ياسس الكولون، ياسس الكدني. طب وبيأسس اذا كان سوليد اورجن انجد ممكن ايه يتعور جوه ايه؟ بقى موجود ايه جوه البطن اللي موجود يا عمرو هنا زي ما انت شايف؟ ليفر. الليفر متعور. هو في هيماتوما حواليه بس. وده انا بدور عليه. يبقى لازم تشوف اذا كان في هيموبريتيم ولا لا. في سب كابسولار هيماتوما في الليفر صغيرة كده. هو فين دي؟ في الليفت. هنا. Yes, I agree. But there is also a free fluid in the peritoneal cavity اللي عمرو قال عليه حوالين الليفر ده. اوكي، يبقى ده بيقول عليه ساعات الديدكتيف ابروتش. يلا عمرو اللي بعد كده. طبعا ده برضه another example of conservative approach. ده نفس الافلام. بالتالي ده بقيه الفلويد اللي موجود. ده ايه برضه؟ ده يارا. ده ايه يا يارا؟ ده برضه splenic rupture. ده shattered spleen أصلا شكله. سبين بقى 3 parts. absolutely. يلا برضه في حاجه في اللنج ولا مش حاجه في اللنج؟ اللنج اخبارها ايه؟ في اللفت lung فيها هيمو pleural اسمها ايه؟ في هيموثوركس. bleeding هيموثوركس. يس. ايوه. وفي واللنج collapse تقريبا. ايه اللنج؟ collapse. كولابست. وفي هواء كمان. في هواء قدام كده. يعني هيمونوموثوركس او هيدرونوموثوركس. بالظبط كده. بالظبط. واير برونكوجرام. صح. والسفينه هو متعور وما فيش اي حاجه ثانيه. الكولون متشاف. شايفين الكولون طبعا بالهوستيشنز بتاعته. وبروبلي this man will be operated because he's got a shattered spleen. He's stable, yes, but his severity of the injury dictates the spleen has to be injured, has to be removed. Probably they need an intercostal tube as well for the drainage of this hemothorax, hemopneumothorax. يلا اللي بعد كده يا عمرو عشان نبقى خلصنا. ده السنيك انجري اللي موجوده. ايوه. اوكي. ده برضو نفس الكلام مش كده؟ سنيك انجري very very common. The skin has been torn into pieces. Okay, the spleen. في حد معانا هيقول حاجه تانية يا جماعه هنا ولا انتوا شايفين دي وخلاص سهله قوي؟ لا نقولها برضه يا دكتور. طيب يلا. حد تاني معانا يا عمرو ولا ما حدش معانا؟ لو انت ويارا عاوزين تقولوا او لو احمد عاوز يقول او هيلاري عاوزه تقول او اسراء اللي موجود او اللي مش موجود زي ما انتوا عاوزين. اي حاجه. دكتور انا ممكن اقول؟ انت مين؟ انا رامي. رامي ازيك يا رامي عامل ايه؟ ازيك يا دكتور؟ الحمد لله كله كويس. كويس. طبعا انت ممكن تقول طبعا. يلا حقيقي. هو هنا في اير فلويد ليفل في الشست، في الرايت شست. ايوه. هيبقى هيموثوركس. هيبقى ايه يا رامي؟ هيموثوركس عشان انا شايف اير فلويد ليفل. ايوه. واللانج برضو مالها؟ واللانج كولابس. واللانج كولابس. فيها برضو الاير برونكوجرام صح؟ طيب والبطن فيها حاجه؟
في حوالين الليفر في هيماتوما، في تمام. collection. في فري فلويد جوه البطن. انا مش شايف حاجه تانية بصراحه، مش عارف ولا سفين في حاجه. لا سفين شكله في حاجه، مش كده رامي؟ سفين في حاجه ولا ولا متهيألي؟ في hypodensity جوه السفين، في blood collection. وفي حواليه كمان. سفين كمان، واللور بارت اوف سفين اهو في تير برضو. اوكي، collection حواليه. يبقى ده برضو انجري سفين، a milder form of injury. يلا رامي قول اللي بعدها كمان فضلك. يلا يا عمرو، ايه عندنا ايه بعد كده؟ عندنا حاجه ولا خلصنا؟ في حاجه انترستنج؟ ايه لسه في اهو. طب يلا هنشوف دي بقى ونشوف في ايه تاني. هنا systemic injury، وفي peristhenic collection. ده sphenic injury برضو. طبعا the spleen is the most commonly injured organ. هو برضو spleen torn into pieces. yes. يلا يا عمرو ايه اللي بعد كده؟ spleen اهو shattered. yes. okay. I hope that you can follow. yes. يلا يا عمرو عندنا ايه بعد كده؟ دي نفس الكلام برضه يا دكتور. بانكرياس. طبعا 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 نفس الكلام طبعا كله. these are all injured sphenes. بس انا wanted Rami to point to the pancreas. There was one image where the pancreas was clear. It was somewhere clearer. مش عارف، كان very clear في حتة. بالظبط. ورامي is there a lot of fluid inside this abdomen? Is there a lot of fluid inside this abdomen? في حوالين الليفر في collection. حوالين ايه يا رامي؟ في حوالين الليفر، وفي برضو حوالين البانكرياس اعتقد. طب وفي how about the lower abdomen? How about the pelvis? في fluid في البلفس؟ في افلام تحت كده، انا مش متاكد انها تبعنا، بس في فلويد في البلفس مش كده؟ في البلفس بقى تحت خالص. انا مش شايف، اعتقد مفيش. طيب ده كله سبينك انجريز. عمرو عندنا حاجه بعد كده عشان نشوف بقى حاجه بعد كده ونقف عند النقطه دي. عندنا يا ترى حاجه؟ ده برضو سبين. ده كله سبين. طيب يلا دي different. هو ده ليفر تقريبا بقى اللي المفروض ساترد. ده في ليفر تير. يس في ليفر تير اهو. هو فين راح الليفر تير ده؟ ده يا دكتور؟ لا يعني لا، كان في تير في الليفر. هنا باين حاجه ثانيه. الافلام دي باين فيها حاجه ثانيه. هي نفس البني ادم بس باين فيها حاجه ثانيه. ايه اللي باين؟ دي حاجه مختلفه. مين اللي عامل العلامه الحمراء دي دلوقتي؟ انا. انت اللي عاملها يا عمرو؟ طب دي ايه دي؟ حضرتك قصدك على الكات الاولانيه اللي على الشمال ولا في النص؟ الكات اللي انت بتعلم عليها دلوقتي بالقلم. مش انت بتعلم عليها بالقلم دلوقتي؟ اي دي ايه دي؟ ايه الاورجن ده؟ كنت فاكره ليه؟ ممكن شكله ايه؟ ممكن سوس. لا دي كدني. مين بيقول كدني؟ احمد انت بتقول كدني؟ ايوه احمد.
طب والكدني دي مختلفه عن الكدني الثانيه في ايه؟ ما فيش ابتيك للكونتراست. ما فيش اوباسيفيكيشن، يبقى ايه الدايجنوز على طول؟ يبقى الراجل ده جرى له ايه؟ افالجن للبيديكل. افالجن ولا حاجه اخف من كده؟ ترومبوزس مش عارف. ايه اللي حصل للار تي؟ يبقى افالجن هيجي ببليدنج، لكن ده ايه اللي جرى له؟ البيديكل جرى لها ايه؟ ترومبوزس. ثرومبوزس، حصل له كونجيون ثرومبوزس بالظبط. فالكدني مش اوباسيفاينج، very typical lesion. lack of ossification of the kidney post trauma on the CT. They're stable because they're not bleeding. The renal artery contusion thrombosis. لكن في كمان حاجه في ما فيش في الليفر بتاعه. فين الليفر؟ كنت شايف حاجه في الليفر يا عم؟ انا حاسس ان في تير في الكادز. اهو بس كان في فيلم قبل كده بين الليفر اكتر. حاضر. ولو ما فيش، هو التير اللي انت معلم عليه ده بالظبط. بس remember that this is a very typical injury. سوري. لا ما جراش حاجه. ده ايوه اهو في تير في الليفر اهو برضو واضح اهو، في فيشر كده في الليفر او تير في الليفر صح. برضو ده as regards bleeding is stable. There is fluid in the pelvis. You can see the fluid in the pelvis is causing distension في lower films. But obviously they're stable because they had a CT. طبعا الكدني دي هتبقى lost because it's not specifying, and by the time you save it probably irreversible. يلا اللي بعد هو كده ده يا عمرو. ايه يا عمرو؟ هو ده التير اللي حضرتك قصدك عليه؟ ايوه هو ده التير اللي قصدي عليه بالظبط كده. تمام. بالظبط. يلا عمرو اللي بعد كده من فضلك. يلا رامي، يلا يا رامي قول لنا يا رامي ده ايه وهتعمل له ايه؟ وهنا في جان شوت. جان شوت ولا شوت جان؟ لا شوت جان. شوت جان. Where to? Absolutely where to? Where was this where this man suffered the shotgun? دي head. فين؟ head. فين يا رامي؟ مش سامع. head. في الهيد. في الهيد. the chest. Okay. You can see obviously the pellets. And are you going to explore this man or not? لأن هي في النك يعني هي penetrating. Okay. They're all deep and they probably need to be explored. You can be guided by the signs. Okay يا عمرو في حاجة تاني ولا ايه؟ في تقريبا يا دكتور. هي دي تعتبر في النك يا دكتور صح؟ Yes. تمام. النك صح، النك والupper chest up. دي شوت جان برضو بس ما هي دي اكس راي نفس الشخص. هي ده البلين فيلم بتاعه اهو. You can see all the pellets everywhere. Not very useful but obviously. دكتور قولي يا يارا. هو مش السي تي في سيتويشن زي ده ملوش لازمه، لانه الارتيفاكت مش هيبين لنا اي حاجه، فانا يعني مش حاسه ان هو كان unnecessary دخلت جوه ولا لا؟ investigation. بتشوف دخل جوه ولا لا؟ يعني بتشوف دخل اوكي جوه اصل ولا لا؟ النك صغيره. بس برضه اولا النك كلام كتير عليها ان حتى you don't investigate the penetration, just investigate when there are signs. فحتى ممكن تلاقيها جوه دخل جوه ما تعملش حاجه، لكن تعمل ارتيفاكتس بس لما تشوفي الدبس بتاعها حاسس ان انت تبقي anticipating whether there are problems or no problems at all. في حاجه ثانيه يا عمرو ولا خلصنا؟ هي دي برضو للهادي يا دكتور. انهي واحده؟ ما شفتش حاجه. دي نك برضو. دي نك برضو صح؟ دي نك دي نك. اوكي خلاص يبقى ممكن نتوقف عند كده بقى يا عمرو. تمام. لا نخلي بقى الماندبل دول معلش المره الجايه. تمام. ونتفق على ميعاد تاني ان شاء الله. اوكي.
شكرا دكتور حسين. شكرا يارا، شكرا يا رامي، شكرا يا احمد، شكرا يا عمرو. شكرا حسين. متشكر شكرا لكم جدا يا جماعه. اي حد ما ذكرتش اسمه متشكر له يا جماعه، متشكر جدا جدا. شكرا. شكرا شكرا يا عمرو. ميرسي يا شكرا دكتور أوي. حسين. شكرا.